النتائج، فهمتني. بعد تالي وقت اللي عملنا الاعتصام وكل شيء، طلب منا الوزير بمفاوضين، باش عاود طلب منا مفاوضين باش نتفاهموا على شنو الحل نتاعنا، فهمتي. الحل معناه تواصلوا انه oralement كل شيء، ما ثم حتى شيء مكتوب، ما ثم حتى شيء رسمي. والحل هو كونه باش يقبلونا، و déjà هو في حنبعل معناها تحدث على الامور هذه، انه باش يقبلونا في مكتبات ولا في التوثيق ولا شنو. بعد التالي ما ظهرش الشيء. في حدود متى معناها مش يقبلوكم؟ ثم سقف زمني؟ سقف زمني هو في حدود بداية السنة الجديده، مع بداية من غره جانفي، حسب الاقوال اللي فيها. هما انتم تنتظروا الان لجانفي اذا كان مواصلين الاعتصام نتاعنا عليه، sinon باش تواصلوا الاعتصام؟ اكيد جدا، فهمتني. اذا كان فما دعوه او نداء او كلمه. دعوة، احنا قدمنا مطلب باش نقابلوا السيد الرئيس وننتظروا باش يقابلنا باش نحكيوا له. ولا جديد؟ سي المنصف مرزوقي حاطين عنده مطلب معناها باش نقابلوه، فهمتني، ونطلبوا معناها من الحكومة الجديدة باش تسمعنا. باش تسمعنا ومعناها وتعرف معناها. خاطر احنا مظلومين في الثورة هذه، واحنا كل ما نطالبوا به هو التشغيل، وعندنا الكفاءة وعندنا كل شيء. هذه هي الاسباب الحقيقية اللي قالت عليها. وناس معناها compétents، وثم ناس دخلت معناها للتعليم ما غير لا CAPES لا حتى شيء، ونحن وصلنا حتى الجزء الاخراني ورانا عندنا حتى المعدلات موجوده. اللي راهو فما برشا شغورات، برشا شغورات. مع العلم انه ثم برشا شغورات. شكرا.